مسحك خوها يجي مرحبا بيه. اي لا واسع وقتش مسحق انت امشي باسمي انا سبب فيها. اي والله يمشي باسمي ظلمه عيط كريم كل جيتش الواحد عيط كريم عيط له كلهم هيصم عيط له عرفها كله. هي كانت معايا هذيك كاليتي هذيك ما ترشحها يا اخي في الواحد يقول له انا ضايع واحنا وانت سمينا هاي يا اخوي ها طالع سوى هناك ها هو الحمام يا ولد يا ولد بس انا نديروا لهم اخويا خويا الكبير دخل شوف دريد انا موضوع عندي 18 ساعه بوني عندي عالم الشيخ احنا بوني وقربني هو تعرف بيت هاي يطفش فوق يا طارق الهون يا اخويا شنو طارق ولا لا؟ جيتني هاي هاي يا اخويا ها عند عمك طارق اخويا قهوه هاي يا اخويا هاي يا اخويا هاي عند عمك طارق هم الاولاد يا اخويا هاي يا سيدي هاي هاو الشيخ ميدون يا لامين لامين كنت عرفني في العسوس لامين لامين محمد طبعا لا يتوجه محمد كونكسيون شويه قاعدين يطلعوا ما عاد كنت ما عنديش انا شيء تليفونها كيما الا وش مين اعطيونا الصوت مليح ولا لا الاولاد يا لامينا معكم طارق اخويا صاحب الشاليه الصوت مليح عبد الشاليه يا لامين الشيخ ميلود الشيخ ميلود ديما طالع ويا طارق اعطينا روح افرس معاهم وروح روح هاي يا اخويا هم الولاد تاع السياس كاش نضحك اخويا هنا معاك انا يعيشك انا معاك وزو عيط لي غير في الشر ما تعيطليش في الخير انا الخير كون وحدك الخير صح حكوم الصوت مليح ولا مين قال لك مليح يا لامين انا شقيت عند طارق ها شفتوا قالوا كاين البنان اخويا سمره والله جيت بدي 4 كيلو مكره في سمره طارق يا اخويا ضربوا لها واحده من عند طارق هنا هاك عند عمك طارق هنا كلوا ارواحها سمره تشبع بنان ويعصروا القهوه وكلش يا اخي يا طارق بربي ان شاء الله بربي ان شاء الله بربي يا سيدي قهوه الله غالب هواري قال لك طرجيش حس معنا ما نديرو يا اخويا اليوم رانا عند طارق اليوم روح يا طارق نعتلنا روح نعتلوا بيسال واحده وين البنات واش البنات شايفوها هاي ملاحه هاي يا طارق كي تعيط خوك يجاك يا طارق انا ما عندي حتى مشكل فهمت يا طارق عيط لصحيبك يجاك انا وعمك طارق اخويا اسال اخويا شي واحد يقول لك وكيفاه وكيفاه وطارق الامبراطور شوف سمره كانان يا اخويا اشبع سمره مع عمك طارق قال لك ارواح تضرب من فوق ومن تحت لا حول ولا قوة الا بالله يا سيدي كيف طارق ما تجيش شاطر معاهم كلمة الولاد يا ارواح اخويا الولاد اهدر معاهم اخويا ولكن تسمية كاينة ولكن تبعوا
سمونا تبعوه اللي يركب الستين 60 اللي يحب يوقف على حقه ويجي على روحه من الاخر بربي ان شاء الله ما بقاش يجيك وانت مريح حقك والله ما تعيا مسوي وانت مريح في الدار بربي ان شاء الله. وهو عمك طارق اخويا ها وهم الاولاد تاعنا اخويا ناس نشيات وناس حجار هاي يا سيدي سي بون طارق جاك الزوك يعيطني جيت بالقطار جيت بالعصا جيت بالعيله انا هاي يا سيدي واش راح نزيدوك وتهلاو في رواحكم اخويا والعشيه بربي ان شاء الله نقبوا لكم واحد جول لايف جول وكل سمره قال لك ارواح قال لك ارواح طارق اخويا تشبع بنات كيف الزوق تشبع بنات كيف الزوق على الزوق هاي يا اخويا هاي شكون انت؟ صايفي انا صايفي عايش معانا انا قريشي ولا الصيفي؟ صيفي هاي ومن الجماعه تاعنا كاس هذا كاس هاي كاس واش؟ تريسيه دراسه ان شاء الله اخويا ان شاء الله هاي كاس كاس انا وهاو استاذ هاي كلها هنا هام ليكيباج كلها هنا وهاو معاكم طارق وش هاو استاذ وانا استاذ بي هاو جماعه المرسوم هنا معاهم واحد برقيل سي بون طارق ديك حبيبي هاي اخويا طلعوا لنا في رواحنا العشيه ان شاء الله نعاودوا لكم